يانا يا انت في ايه يا برضه جماعه؟ في ايه؟ في ايه؟ متجوز عليا حضرتك، وكل الكلام اللي الاستاذه قالته طلع متجوز صح. عليكي؟ وحامل. حامل؟ يا بنتي وحياة ربنا كدابه. متجوز بقاله سنه، وكل اللي كنت عايشه معاه ده كذب وخدع. طب يا جماعه وخداع هو متجوز عليها مين؟ انا مش فاهمه يعني، هو متجوز عليها مين؟ النساء اللي دخلت. مين الانسه اللي دخلت دي؟ ما هي كده مش انسه مدام. فين يا جماعه فين البنت اللي هم بيقولوا عليها دي؟ هي كانت هنا دلوقتي يعني؟ حضرتك لسه هنا وعامله له القهوه اللي بتحبها اللي بيحبها. ما انت ممكن ما بتعمليهاش انت. ازاي؟ بتعملي له القهوه اللي بيحبها؟ انا دلوقتي في دوامه، انا عايزه اعرف انا عايزه اعرف يتجوزها امتى وحملت منه امتى. يا بنتي وحياة ربنا ما تصدقيها. لا انا الكلام ده كله مصدقاها، كذب. اصل هي مش كدابه، والاستاذه اللي كانت قاعده كل ده مش كذب ما طبعا. هي دي مش قيمتي. طب تعالي دي مش اقعدي بس. قيمتي طب لا، تعالي دي- اقعدي. طب تعالي بس اقعدي ما نشوف بس بقى خلاص يعني حامل واتجوزها هتعملي ايه؟